Mes amours، كاع les réponses كانوا كيما هادي. بشرى كاين. حبيت نقول لكم حاجه، كي نسقسيكم على كش حاجة وتقولوا لي بلي كاين، est-ce que انايا استنفعت من la réponse؟ Non. C'est-à-dire كي ندير لكم la case تاع نسقسيكم على عفسه، خلوا لي directement، فهمتوا؟ قلت لكم خلوا لي numéro et l'endroit directement، parce que هكا مليار نجاوب كاع كاين. وحده تقول لي في بير خادم، وحده تقول لي، ça me servira rien du tout de savoir وين كاين si j'ai pas les contacts، d'accord؟ وماشي انا اللي demandيتهم، الناس منكم. Bon، entre autres كي كنت نسقسيكم، كي قلت لكم لا كاش بحر البارح، واليوم كي سقسيتكم على هذيك la villa اللي بلا piscine، كاينه وحده c'est une abonnée اللي تحوس villa avec piscine، وقيلا حابة تروح تحوس لي انا، تسقسيني انا على les contacts، وانا ما نعرفش، c'est pour ça سقسيتكم. Entre هادي وهادي، parmi الاسئلة اللي سقسيتوني على نهار قلت لكم دوك نهضر لكم على un produit طبيعي اللي يسمن وعلى un produit اللي يشين. Donc قررت غدوه ان شاء الله الخميس à 20 نحط لكم la story تاع المسمينه هذيك، ومن بعد تيك ساهل par la suite غير نشوفكم باللي الاخر نعاود ندير لكم تاع le produit اللي يشين. Quoique على بالي بلي في le mois d'août هذا ما كاش بزاف اللي يديروا les produits اللي يشينو، parce que الناس كاع خاربتها، y compris انا في الماكله. Donc نبداو بالمسمينه. حنا رانا، انا personnellement في حياتي ما خلطت في الماكلة كيما هاد الشهر، enfin نص juillet وراني كما قلت لكم وحنكمل اوت تاني ناكل ال unhealthy food، وسبتمبر ان شاء الله مع la rentrée. انا راني ناكل غير ال healthy، غير les salades و les légumes. شكون دار لك salade؟ كي كانت يماك دير salade و légumes ما كنتيش تاكلي. يما شحال لعبه بنتي، يا يما حبيبه ماما هادي. اي ماما.